واضح انه صلاح مو جالس يعيش افضل ايامه. لا يا زلمة والله بالعكس، اقسم بالله بالعكس يا بابا. حتى مع الشق اللي جالسين شقه دحين. ها الشك تسلايت اخر الليل بتدور. ما عاد اخذ الالعاب بشكل جدي مثل قبل، عرفت؟ عم بستمتع بالالعاب بمجرد انه هيك تمضيت وقت. صار IQ قليل وكذا صح؟ اعترف لا تسوي لي فيها. اريكك يا ورع. يا عراديكك ليك شو اللي صار له كبير صار ورع شو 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 قال؟